قبيلة عندي طال عمرك قبيلة عزيزة قبيلتي عتيبة، وأنا من المقصرين في حق القبيلة في القصيد، ولكن القصيد واجد بس ما أحب أوردي في أي مكان. ما تحتاج والله عتيبة. وأقول طال عمرك العتيبي في غلا ربعه عتيبة. العتيبي في غلا ربعه عتيبة، وش يقول من المديح وش يخلي مجدنا عن كل مجد ينحكيبه، وذكرنا عند النشامة ما يملي من تنومس غير بالطيب ونديبه، ولا نحقر الا الضعيف اللي يذلي، ومرحبانا تاسع الدنيا الرحيبه، لو مقادير الغنى مقدار ملي شيخنا ما يقف الا للمصيبه، وهو اللي يفعله زبنا المجلي نعتزيبه، من بغى سيف يغزيبه كلنا له فلوغى سيف يسلي، من بغى قرب المطاليق يحريبه، ومن سعى في سكه الفرقه يولي، من هم اللي مثلنا عز وهيبه، انشد اللي تنشده عن من هم اللي قدروا ميقاف ابو تركي وشيبه، لين وحد دولته ثم اسفهلي، الغريب ان جاء على ربعي غريبه، وروسهم طالت ورا النجمه المطلي، كل خطوه يمهم مني قريبه، والمحل اللي يجمعهم محلي، واندعوني في المهمات الصعيبه، جيتهم مندوب وشاعر وكلي، لو ما عندي سوى الشعر احتفي به واكتفي به بعد ما وادعت خلي. سلامتكم جميعا. الله عليكم. صحة ابداك. صحة ابداك. وعليكم زود جميعا. طيب بنسحب يا مشاهدينا الكرام على